تسوون اختبار من رب العالمين. هذا اختبار من رب العالمين، لو اختبار من عندكم حتى تشوفون ايماننا وصبرنا. بشرك صيامي راح، صيامي راح اليوم، شيء صيامي وراح. انا مطلوب يوم الناس تعيد، انا حصوم اليوم هذا من وراكم. ماكو هيك شيء ترى. بابا انت غبي، انت حد دازك علينا، انت تريد تقضي على جميع المسلمين الموجودين بالكوكب الارضي، ترى ماكو هيك شيء. مدرب لا حد يحكي عليه، مدرب براسه 60 مطي. يعني هو الانسان بالحياة هو عنده مكانين، احنا متعارف عليها شعبيا، انت تفكر من مكانين، من عقلك والمكان الاخر، فرسميا انت تفكر من مكان اخر. لعب لي كربخال، انا ما شايف كربخال صار 6 سنين، على عيني وعلى راسي، بريحه الغوالي، بريحه العزاز، احنا ما عندنا مضيف. انت موضوع التبديلات هاي من زمن انشيلوتي ليش نتاخر؟ ما انت شفتك خطا، ما يا اخي عالج الخطا بين الشوطين. اتزوج ذكر الحصان، انثى الحمار، راح يجيبون حيوان هجين اسمه النغل، والنغل والله مو تجاوز بس هاي بالفصحى نغل، يعني ما يعرفون اصلا منين. صار العكس وكان الحمار هو الذكر، فرس هي الانثى، انتج حيوان ثاني اسمه البغل. وتريد تشوف الفرق بين النغل والبغل فتقدر تشوف تشابي الونسو واربلو. اذا تريد تلاحظ الفرق فنشوف فريق ريال مدريد والمدربين دول اثنينهم. احنا كل واحد يجي بينا ياخذ له side، ياخذ بينا داير. لك بابا بطحه، يقول لك هي دراجة تطلعون بينا try. موضوع الصدارة يا اخوان، رحمه لوالديكم، انا الصدارة دا احسها سلفه يا اخوان. لا تسلمونا اول اسم، ثاني اسم، بالنص، سلموناها بالاخير، ما نحافظ عليها، نصرف. احنا ناس تلافه عمي، ناس تلافه، احنا ما نحب نحتفظ. عمي انا يجي يقول لي الابا من عمي، الابا خوش زلمة والله العظيم، الابا حلال بيك 18 مليون، يا رب يجددوا له، خوش لاعب والله العظيم. تعال اعتب لي على اسينسيو، اسينسيو كل مرة تتمزلق. بابا انت سمكة شبوط، انت هاي وضعية الزوري تاخذها، كل مرة يلزمك مهاجم يقلبك على بطنك. شنو موضوعك انت؟ شنو قضيتك؟ انا والله لعبه نفسي، والله انا لعبه نفسي من مدافعين ريال مدريد ومن ريال مدريد كله كامل. مبابي، مبابي والله انت يمكن شغلوا بيك، تصير خوك عين الناس والله عينها ما ترحم. خويا تبخر بال7 المغرب، خلي يبخروك قبل لا تجي اللعبة. بخر نفسك، عطر نفسك، عطر افواهك بالصلاة على محمد وال محمد قبل لا تطب الملعب، لان ماكو هيك وضعية.